فيلم رن بيبدأ بعد ما ديان بتخلف بنتها وبيحاول أطباء ينقذوها من الموت، وبعدها بتيجي عشان تطمن على بنتها في الحضانة. عياط بقى وانهيار وهي بتبص على بنتها وبتحاول تسألهم هتبقى كويسة ولا لأ، بس مفيش حد رد عليها. لكن الغريب إن بعد 17 سنة وديان كده حضر اجتماع مع الآباء للتعليم المنزلي، الكل عمال يتكلم وبيسألوها قال إيه إحساسك بعد ما بنتك هتسيبك وتروح الجامعة؟ ما علينا، سؤال ملوش لازمة. نيجي هنا بقى مع كلاو بنتها وهي على كرسي متحرك وبتاخد الأدوية اليومية، لكن على الرغم من مرضها إلا إن الحياة كانت جميلة. ايام بتمر وكلاو مستنيه جواب من الجامعه انهم قبلوها، بس مفيش حاجه جت. وفي لحظه جت مكالمه لديان، ولما خرجت اتحركت كلاو بسرعه عشان تاخد قطعه شوكولاته لانها كانت محرومه منها بسبب السكر. لكن بتاخد بالها ان في دواء موجود في الكيس مكتوب عليه ديان امها، بس ما اهتمتش. بس الغريب في الامر ان امها جابت لها نفس العلاج بالليل وقالت لها ان ده دواء جديد عشان السكر اللي عندك. بس فجاه اترددت لما قررت انها ما تاخدش الدواء الجديد، وبالصدفه جابت علبة الدواء ولقيت انه ملزوق عليه ورقة جديدة واللي كان تحتها اسمه امها ديان. طبعا حست ان في مشكلة والموضوع بقى غير عادي، وعشان كده كل مرة كانت بتوهم والدتها انها بتاخد الدواء. حاولت بقى كذا مرة انها تعرف الدواء ده بتاع ايه، بس الغريب ان الكمبيوتر ما كانش عليه نت وامها كانت بتراقبها. وفي مرة حاولت برضه انها تكلم صيدلية عشان تعرف الدواء ده بتاع ايه، بس عشان الصيدلية كانت تعرف امها ديان فقفلت كلاو بسرعة واتصلت بصيدلية تانية. محاولات بقى من كلاو انها تعرف ديان بتديها ايه، بس كل مره بتفشل، لحد ما جت اللحظه اللي قرروا يروحوا فيها سينما وقامت كلاو قالت لوالدتها انها رايحه الحمام عشان تنتهز الفرصه وتروح بسرعه للصيدليه وتشوف الدواء ده بتاع ايه. واتصدمت بقى انه علاج بيعمل ارتخاء كامل في الاعصاب وان ده مش علاج. وقبل ما تنهار اتصرفت والدتها بسرعه وخدرتها وخدتها للبيت مره تانيه. ولما صحت من النوم لقت نفسها محبوسه في اوضتها، فقررت انها تهرب بسرعه من سطح المنزل. بس الصادم ان جالها ازمه وحاولت تزحف عشان توصل للبخاخه عشان صدرها، وفي لحظه حاولت تنزل من على السلالم بس ما عرفتش لما اكتشفت ان ديان مقطعه سلوك الكرسي فقامت واقعه. بس الغريب انها اكتشفت انها قادره تحرك رجليها وانها مش مشلوله، وهوبا بتهرب بسرعه، وللاسف كانت عربيه البريد هتخبطها. نزل السواق بسرعه واكتشف انه يعرفها فركبها معاه بسرعه العربيه من الباب الخلفي بعد ما طلبت منه مساعدتها. وفجأة المخرج خلى ديان تيجي في نفس اللحظة وقالت له إن بنتها بتاخد دواء بيأثر على دماغها وبتترجاه إنه يسيبها، وعشان يتأكد قالت له يلا بينا على المستشفى، وغدرت بيه وخدرته. جرى إيه يا ست؟ إيه كمية المنومات دي؟ نرجع تاني لكلاو اللي لقت نفسها محبوسة تاني في أوضتها والكرسي مربوط بسلسلة، وفي لحظة صمت لقت صندوق مكتوب عليه ديان، فسحفت على الأرض لحد ما وصلت للصندوق ولقت شوية صور ليها وهي صغيرة وبتلعب وبتتنطط، واكتشفت تاني إنها ما اتولدتش عاجزة زي ما ديان فهمتنا. لكن الصادم إنها لقت شهادة وفاة باسمها وإن عمر الوفاة هو ساعتين، وورا شهادة الوفاة خبر اختطاف طفلة من المستشفى. أنا بدأت أتوغوش والخاطف مجهول. لكن ما تستعجبش بعد ده كله إن فعلا ديان مش أمها وهي اللي خطفتها من أهلها الحقيقيين، لأن بنتها الحقيقية ماتت بعد ساعتين فعلا من ولادتها. تكتشف بقى إن ديان مريضة نفسية لدرجة إنها بتقنعها إنها عملت كده عشان تحميها من العالم الخارجي، وكل ده في صالحها. المجنونة بقى حاولت تأذي كلاو مرة تانية وجابت جهاز ومادة غريبة، بس كلاو هربت للأوضة، وأول ما ديان دخلت عليها اضطرت انها تشرب سم عشان تفوق مرة تانية وتلاقي نفسها على جهاز تنفس في مستشفى. حاولت بقى كلاو انها تفهم اللي حواليها اللي بيحصل، بس كل مرة بيحصل حاجة وما تقدرش تقدم رسالتها، لحد ما ديان دخلت بسرعة وفصلتها من على الجهاز وخدتها بسرعة قبل ما حد يكتشف. بس على مين؟ قدروا يوصلوا بسرعة ليها، وكلمة من هنا على كلمة من هنا على ضرب نار على ديان اللي وقعت من على السلالم. وبعد 7 سنين تروح كلاو بقى تزور ديان وهي في السجن عشان تشمت فيها وتقول لها يلا يا حلوة عشان ميعاد الدواء قرب.